سنة 2024 هاي بعد كم يوم مدة تجينا. الناس مو بداية السنة يخلون أهداف لهاي السنة، يخلون أهداف، أقرأ 20 كتاب وأحفظ كذا نص وأسافر ما أدري شو أسوي وأتزوج وكذا، خلي أهداف. أنت مخلي جملة من أهدافك في السنة الجاية أنه فد 15 شاب ما يصلون تخليهم يصلون بجهودك. تقدر؟ تقدر لو ما تقدر؟ والله تقدر، ما ينراد ليش. هي ترى الوادم يراد له بس واحد شوية يفتح لها الساجية، كلها جاية للدرب. لا تتصور الناس مو زينة، قمة الزينة الناس. لا تتصور هذا المجتمع مو زين، أبدا هذا المجتمع كله زين. مجتمع يروح للحسين 30 مليون، شو تريد منه بعد؟ بس ايش عوزه؟ عوزه بس واحد شو يسوي؟ يمسح له شخابيط قلبه بس، ويقول له الدرب منا، يتشلب بالسكه، يحضر له مجلسين ثلاثة الامام الحسين، شيخ فلان اعطاه موعظة، سيد فلان اعطاه موعظة، قرا له كتاب، انت قعدت وياه حليت معاه، خلاص اجى للدرب قام يصلي. خلي عندك جملة من اهدافك، هذا المرتاد الذي يريد الخير وما يحصله، انت تكليفك توصل له، توصل له، شلون توصل له؟ بالفيسبوك توصل له، على الماسنجر توصل له، بالانستغرام توصل له، بالتارتان تلقاه، وين بعد؟ ملعب نفسه تارتان بس صغير يعني. ايه خلاص، وانت تدور منو بينا يطلع الصبح يدور يا الله ارزقني عبدا من عبادك اذكره بك. كم واحد بينا يسويها؟ كم واحد بينا يسويها؟ لو اخوك بالبيت ما يصلي وانت مالك دخل، لو زوجتك ما تصلي وانت مالك دخل، وين اكو هيك دين؟ هذا الانسان اللي ما له دخل فاهم الدين غلط. اكو امثال الاستعمار البريطاني خلاها بمجتمعنا حتى نتقطع. موسى بدينه وعيسى بدينه، شنو موسى بدينه؟ هم اثنيناتهم دين واحد، شنو موسى بدينه وعيسى؟ لا هم اثنيناتهم دين واحد. غلط هذا المثل، غلط يا اخي. انا ايش علي؟ ما كنتش عليك. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كلش تتعلق بنكراحه، لا يا بس شنو تتعلق بنكراحه؟ غلط. انت يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم. انت مثل ما تحافظ على نفسك من النار احفظ اخاك من النار واهلك واصحابك وقومك. ادع الى الله عز وجل. حينما تدعو الى الله ولآل محمد سلام الله عليهم الله راح يبارك.